Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer deux recettes, les macarons de Nancy et les tuiles aux amandes. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. Salam alaikum, مرحبا بكم في قناة HM Delice, نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر جوج الوصفات, les macarons de Nancy ou les tuiles باللوز. نتمنى يعجبكم. واول حاجة غادي نبدا بها هي les macarons de Nancy. غادي نحتاج 100 غرام ديال بودرة اللوز, لا بودغ داموند, 100 غرام ديال السكر غلاسي, لو سكر غلاس, 3 ديال بياض البيض, 3 بلون دوف, وغادي نحتاج واحد السكر فاني, لو سكر فانيي. خديت واحد الاناء غادي نضيف فيه بودرة اللوز, غادي نغربلها. Je vais passer la poudre d'amande dans un tamis. نضيف ليها السكر غلاسي حتى هو نغربلو. Je rajoute le sucre glace aussi. Je le passe dans le tamis. نضيف سكر فاني. Je rajoute le sucre vanillé. نخلط مزيان هاد المكونات. Je mélange bien les trois ingrédients. Je sépare le blanc du jaune. غادي نفرق البيض على الصفر لأننا حاجتي غير البيض. في الأول طلعت غير جوج ديال بياض البيض لأن تقريبا ما بين جوج وثلاثة ديال بياض البيض على حسب الحجم ديال البيض اللي عندكم. Au départ, j'avais utilisé deux blancs d'œufs. Après, j'ai utilisé la troisième. يعني كم يزنكم يعني ملي تنشوفوا الخليط ديالنا يعني ناشف شوية كنضيفوا ليه البيض ديال البيض الثالث وبحركة دائرية نخلط المكونات. نحاولوا البيض ديال البيض ما يتهرش لينا. Il faut faire doucement pour ne pas casser le blanc. كيما كتشوفوا معايا الخليط هنا عندي متماسك وفي نفس الوقت رطب. On doit avoir une pâte molle mais en même temps qui se tient bien. درت الخليط ديالي واحد البوش. Je mets mon mélange dans une poche à pâtisserie. وفواحد اللاطا اللي فرشت فيها ورق مطبخ غادي نحاول نصايب لي ماكارون ديالي. ضروري نبعدوهم لان مازال غادي يتسرحوا. Dans une plaque chemisée, je vais faire mes macarons. Il faut laisser un espace entre les deux. Je badigeonne avec un peu d'eau. Le four est à 240 degrés. J'ai préchauffé le four à 240 degrés. Je vais saupoudrer mes macarons avec le sucre glace. نوضع اللاطا ديالي في الفران ونهبط الحرارة 150 درجة ونخليهم يطيبوا ما بين 20 حتى 25 دقيقة. Je dépose ma plaque au four et je baisse la température à 150 degrés et je vais les enfourner entre 20 et 25 minutes. بعد ما خداو لي ماكارون واحد اللون اللي هو ذهبي وضعتهم في واحد طوشون اللي هو فازك باش نحيدهم بسهولة من الورق المطبخ. Une fois mes macarons sont cuits, je les ai déposés sur un torchon mouillé pour les décoller facilement. نخليهم واحد شوية ومن بعد نحيدهم. غادي ندوزو للوصفة الثانية, لي تويل باللوز. On passe à la deuxième recette, les tuiles aux amandes. غادي نحتاجو 50 غرام ديال اللوز إفيلي, les amandes إفيلي, 100 غرام ديال السكر,
le sucre, 50 g de farina, la farine, 50 g de zbda dayba, le beurre fondu, juste le biad de l'bête, 2 blancs d'œufs, ou un sucre vanillé, le sucre vanillé, واحد الاناء غادي نوضع اللوز نضيف ليه الفرينه دون ان بول جو في ميتر لي زاموند اي فيلي جو راجوت لا فارين نضيف ليهم سكر فاني جو راجوت لو سكر فاني نخلط هاد المكونات ونحاول ما نهرش اللوز جو ميلونج لي 3 انغريديون اي جيساي دو با كاسي لي زاموند اي فيلي وفواحد الاناء واحد اخر غادي نفصل البياض على الصفار دون ان اوتر بول جو في سيباري لو بلون دو جون غادي نحركو بواحد المعلقه ونضيف ليه السكر نحرك غير بشويه بمعلقه باش ما ندخلش الهواء البياض ديال البيض جو راجوت لو سكر اي جو ميلونج افيك اون كويير بور نو با انكوربوري لير ومن بعد نضيف ليهم الزبده اللي تكون بارده جو راجوت لو بور فوندو فوا نخلط هاد المكونات مزيان ونضيفهم الخليط الاول Je rajoute le mélange de blanc d'œuf et le beurre à ma première préparation. On mélange les mokouinettes mizien. Tiens, c'est bon. Au fond de la plaque, les drits fiha le warak diel tabr. Dans une plaque chemisée, je vais essayer de faire des petits tas. وبالمعلقه غادي ندير واحد شويه ديال الخليط ديالي نحاول ما نديرش بزاف لان من بعد هو راه كيتسرح في مع السخونيه سخنت الفران على 180 درجه جي بريشوفي لو فور ا 180 دغري نحاولوا هنا ما نديروش بزاف ديال لي تويل ندير غير واحد الكميه قليله يعني نحاولوا نصايبوا شويه بشويه ونيسي دو فير دي بتيتا ريغولي اي او ميم طون اون بتيت كونتيتي 6 بار 6 بار اكزومبل زينتهم باللوز ايفيلي كيبقى اختيار يعني ماشي ضروري ديروا هاد اللوز من الفوق Je vais saupoudrer un petit peu d'amandes effilées et c'est facultatif. Au datant le foran, la vin 15 à 20 دقيقه et je vais les enfourner entre 15 à 20 minutes. Juste le temps d'avoir le contour doré. كي كتشوفوا معايا غير الدوره ديالهم هي اللي كتحمر وهما مازال سخان يعني العمليه اللي خصها تكون شويه بسرعه. Au datant مباشره فوق المدلك الا طفات عندكم هذيك لا بلاك ديال لي تويل من طبيعة الحال احسن سينو كنقضيو غير اللي توفر عندنا يوم فالي بلاسي سيغ ان رولو دو كويزين اونكور شو بوغ افواغ لا فورم دي تويل هذا علاش كنديرو غير واحد الكميه قليله باش لان لي تعطلو بردو يعني ما نقدروش نلويوهم وغادي تهرسو لينا هذا علاش ندير واحد الكميه قليله كنساليوها ونعاود ندير واحد الكميه واحده اخرى C'est très important de faire cuire une petite quantité des tuiles pour pouvoir les mettre sur le rouleau vite et facilement, sinon ils vont se casser. بعد عاود درت واحد الكميه اخرى كما قلت لكم باش تجيني العمليه سهله نديرهم في الرولو بلا ما يقساحوا ليا وغادي نستمر في العمليه حتى نكمل الكميه اللي عندي نحاول نبعدهم لان كما قلت لكم مع السخونيه كيتسرحوا وباش ينجحوا لينا لي تويل ديالنا من المره الاولى يا
يعني ما نخلوهمش في الفران تتحمروا بزاف، غير الدورة ديالهم هي اللي كتحمر، ومن الوسط كيكونوا مذهبين، ومباشرة نوضعوهم فوق الرولو. pour réussir une tuile il faut pas les laisser au four trop longtemps, juste le contour qui doit être bien doré et les mettre directement sur un rouleau de cuisine. وكما كتشوفوا معايا الفورمه اللي كيشدوا وكيكونوا مقرمشين ولذات بزاف. ومن سالت الكميه اللي عندي كما كتشوفوا معايا لي تويل باللوز ولي ماكارون دو نانسي. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. اون سو دون رونديفو samedi inchallah à 15h pour une nouvelle recette. نتلاقاو نهار السبت ان شاء الله مع الجوج مع وصفه جديده. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.